أزهري أزهري يا زهرة قد أثمرت شهداء. لا يجوز لا يجوز لأمة أن تزدهر إلا بالهناء، وأنت الهناء. لا يجوز لا يجوز لأمة أن تنتصر لولا العطاء، وأنت العطاء. أزهري أزهري كأنك لم تذوقي مرارة، وانفضي عن جبينك غبار التعب والعناء، فأنت من تستحق الحياة وتستحق البقاء. كنت عنوانا للنضال في كل جبهات الحياة. سطرت بقوة عزيمتك أروع ملاحم الشهداء. أزهري وتقدمي وناضلي يا أم الشهداء. أزهري فإن الرؤوس والهامات لعظيم قدرك تنحني تنحني لك خير انحناء. 5 سنين تحت مسمى داعش ياما شافت الويلات. هلا اليوم عم نفتح مؤتمر ستار دار المرأة هون بجميع رفاق نساء المكدة ورجال المكدة، هن كمان اليوم حاضرين. يا اهلا وسهلا فيكم. نحن كمان مثل حركة المرأة نقول نحن مقبلين على 14 تموز. كلكم تعرفون مقاومة 14 تموز، مقاومة سجون آمد، مقاومة سجون آمد، الرفاق اللي قاوموا مشان حريتنا، مشان اليوم نكون هون، نكون جميع المكونات نبقى مع بعض، تعايش مشترك. 19 تموز كمان مقبلين عليها، ثورة شمال وشرق سوريا، ثورة اللي عطى صدى لجميع دول العالم. هلا جميع دول العالم صايرين علينا ايد وحده، ونحن هون شمال وشرق سوريا جميع المكونات على فكر فلسفة القائد عبد الله اوجلان، نحن صرنا ايد واحد وتصادينا جميع من جبهة النصرة، من جيش الحر، من الداعش، بايد وحده، شهدائنا واحد. من هيك انتصرنا. اليوم فتحنا جميع مؤسساتنا هون، من البلدة، من مجلس إدارة الذاتي، من الزراعة، من دار المرأة، من مؤتمر ستار. مؤتمر ستار هي اللي أول الثورة لما القائد قال ثورات اللي صار عبر الزمان، بهالثورات يعني كثير نساء صاروا، سوينا مجالس والكومينات أكثر من الرفاق هون حاضرين كمان. وقتها كان جميع رؤساء العشائر كانوا يقولوا لنا هوانا ريما سووا جميع المؤسسات، أما حركة المرأة لا تسووها هون، لأنه هون نحن عاداتنا وتقاليدنا يعني في عندنا تعدد الزوجات للستة عم ناخذ. قلت له تا يعني أعطيك عهد، بس أما الشعب تيعطيك عهد، هلا شعبنا كذا قام وقال نحن بدنا كمان دار المرأة هون. يعني صار هون مؤتمر صار من 5 سنين 4 سنين، أما دار المرأة ما كان هون، هلا صار دار المرأة هون. نحن رفاق لازم نحن هون حركة المرأة، جميع مؤسسات، نحط ايدنا بايد البعض. تعرفون الداعش حوالينا كثير، خلايا نايمة في حوالينا، لازم ناحية مركزها تكون ناحية صامدة وتدافع عن حقها وحقوقها وعن شهدائها. وكمان نقول باسم حركة المرأة، باسم مؤتمر ستار، نبارك عليكم دار المرأة ومؤتمر ستار، ونبارك على جميع أهالي مركزها. وربما ماتت المرأة قبل الرجل في هذه الثورة. رأينا كافة مكونات المجتمع هدفهم واحد وعدوهم واحد ورأيهم واحد. وثورة شمال شرق سوريا هي ثورة مرأة، فيها رأينا المرأة الحرة، المرأة المقاتلة، المرأة المناضلة من أجل استمرارية الحياة، لإعادة المجتمع إلى طريق الصواب. فبهذه المناسبة وفي هذا اليوم المبارك نعلن ونبارك لشعبنا وأهلنا في مرقدة افتتاح مكتب مؤتمر ستار ودار المرأة. قصيدة للقائد عبد الله أوجلان.